منصور إخواننا في كشمير يا الله يا الله يا الله. اللهم أنجي إخواننا في كشمير، اللهم انصر إخواننا في كشمير، اللهم انصر الإسلام والمسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اعز الجهاد والمجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قائدين واحفظنا بالإسلام راكدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين. نسألك بكل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اعزنا بالإسلام، اللهم اعز الإسلام بنا يا الله. اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نوره في نوره في نوره، ونعوذ بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت عضدنا أنت عضدنا أنت عضدنا وأنت نصيرنا وأنت نصيرنا. بك نجول وبك نسول وبك نقاتل، بك نجول وبك نسول وبك نقاتل يا الله يا الله يا الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ولا تحملنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واعف عنا يا الله يا الله يا الله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا. فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم اليهود فانصرنا على القوم النصارى فانصرنا على القوم الهندو فانصرنا على القوم الهندو فانصرنا على القوم الهندو
اللهم أهلك الكفار أجمعين، أهلك الكفار أجمعين، أهلك الكفار أجمعين. اللهم أهلك اليهود باليهود، أهلك النصارى بالنصارى، أهلك الهندوس بالهندوس. يا الله أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت القوي. اللهم أنت القوي، أنت القوي. نحن الضعفاء، نحن الضعفاء. أنت القوي، نحن الضعفاء. نشكو إليك ضعف قوتنا، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين يا الله يا الله. واشف مرضنا واشف مرضنا واشف مرضنا. اللهم اشف أمهاتنا وآبائنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا. اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين ومرض المسلمين. أنت شافي، أنت شافي، أنت شافي، أنت شافي، أنت شافي، أنت شافي. واشف مرضنا واشف مرضنا ومرض المسلمين ومرض المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على النبي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.